بسم الله والصلاة والسلام على خير الأنام، عليه أفضل الصلاة والسلام. كي راكو البنات، كي راكو خواتاتي؟ توحشتكم وربي شاهد عليا. طولت عليكم لكن ما باليد حيلة، ماشي الغردير الله غالب. أول شي كان تليفوني بدلته أنا ووليدي، وكلش راح لي في التليفون اللي دا وليدي. ما قديت نقول له، ما قديتش يعني نزعفو ونقول له ما نعطيكش تليفون. اتبادلنا، هو عجبه تليفوني وانا عطيته التليفون تاعي، مد لي تليفونه. لكن بزاف امور ما منعتني انني ندير المونتاج، انني نصور. شتو حاجه ما تكونوش موالفينها ما تقدروش عليها. على العموم رجعت لكم، وان شاء الله راني راجعه. راح نعوضكم على داك الغياب. اول شيء بغيت نشكر كل وحده سالت عليا، سواء في الخاص سواء في التعليقات، جاراتي، صحاباتي، اي وحده تلاقاني وتقول لي علاش يا ام هبه غيبتي طولتي الغيبه. من بينهم اختي ام ساره، ربي يعطيها حتى يرضيها ان شاء الله يا رب. كل ساعه تسقسي عليا مسكينه في الخاص. على العموم البنات، جيتكم بواحد الفيديو اليوم متنوع، فيه طاقة إيجابية بالنسبة لي، وحتى نتوما إن شاء الله نزرع فيكم الطاقة الإيجابية. هنا كما راكم تشوفوا طحت عيني على هذا المقطع. هنا بعد ما راني ندير قهيوة بالعطور، بعد ما درت زوج خبيزات كما شفتوا، او حنا نقولوا قريسات، غير زوج قريسات صغيرين تاع مطلوع. ومستحيل اختكم ام هبه يمر عليها يوم من الايام وما نكونش وما نديرش قهوه كحله. كما شفتوا البنات، درت الماء تما لتحت في البراس، ودرت معاه شويه عطور. العطور شحال مره تقول لي تحيه لاختي زوزو برشلونه، نقول لك مبروك عليك العمره، عمره ان شاء الله مقبوله يا رب. ان شاء الله هي عقبال للعوده، وحتى احنا ان شاء الله ربي يوعدنا يا رب. لا تحرم شي مسلم من ذاك المقام العظيم يا رب. قالت لي واش هما العطور؟ نقول لك سكين جبير، قرفه، شي كركم، العود الاحمر، الخنجلان، وها فيها بزاف. انا عطيتك غير 3 صوالح ولا 4. بنات ما تضحكوش على المطلوع نتاعي. اول شي راهي صغير، وثاني شي اختكم ام هبه كي نكون مريضه، بعيد الشر على خياتي، خصوصا لي زافت لي جوني في الفم تاعي كاش نهار. البنات نتوما عليكم غير بالتشجيع ليا، وانا ان شاء الله راح نحكي لكم واش معنى لي زافت نتاع الفم، واش هما الاضرار، خصوصا على المراه. خلوها لي في التعليق وزيدوا ذكروني، وان شاء الله راح نحكي لكم عليها. هنا بعد ما اعزكم الله ما سيقت، هنا هاد المبخره العجيبه التقليديه اللي ما تستغنى عليها ولا مرأة جزائرية بالخصوص، تكون من الجنوب، تكون من ولاية بشار أو العبادلة أو بني عباس، تندوف. يعني هاد تندوف ماشي جنوب، أنا راني على الجنوب صح، حتى تندوف نديروها. بعد ما سيقت الحالة وفحفحت بلا جافيل جريزين، واش نقول لك واش نخلي لكم يا البنات، درت هذيك التبخيره اللي قاع الدار، خصوصا كي تكون السيده مسيقه، يعني الماء في الارض. واختكم بغيت نقول لكم، اختكم ام هبه لازم تكونوا كي اختكم ام هبه. كي النحله نطير منا ونطير من لهي، خصوصا كي يكون عندي شقه ما يمنعنيش. شوفوا اليوم هذا الروتين نورمال مو شاركت معكم غير مقطع صغير من ذاك السياق، ولكن نهار كان مسارجي خدمه. ومع ذلك ما خليتش وليداتي هنا، درت لهم فريت اومليت البنات، ودرت لوليداتي ودرت هذا زوج حبات مطلوع. علاه ما جانيش المطلوع البنات كما مداري تشوفوه في القناه نتاعي، فشفاش وقطني وخفيف. ما كانش عندي الخماره. لو كان نقول لكم غير كي تقول ما ربي تخلي لي ميمتي ويطول لي ربي في عمرها غير زغبات نتاع خماره، معليش. قلت المهم مادام يكونوا عندي لي زافت، بعيد الشر على خياتي وخيتاتي في فمي، ما نجمش ناكل هذا البولونجي، لابد ندير خبيزات شويه جا شويه. درت له الزبده والكونفيتير بما انه المقطع فاتني يا البنات. وهنا درت لوليداتي كما قلت لكم فريت اومليت. واختكم ام هبه من عشاق الفلفله، لهذا ما كفانيش الوقت عاد نقطع وعاد ندير ليها الطوماطيش. درت هذيك الطريقه، جربوها هذيك الطريقه، شفتها عند وحده كانت صاحبه ما ربي يطول لي في عمرها، وصديقه ميمتي ربي يرحمها وينعمها ويجعل مثواها الجنه يا رب. داتني ما صغيره يا البنات، مون با عندي اولى متوسط ولا نقرا،
وداروا الفلفله كيما هكاك وبقات راسخه في الذكر تاعي، في الذهن عفوا، ساعه نديرها. على العموم واش نقول لكم، توحشتكم وربي شاهد عليا يا احلى واعز واغلى متابعين. تحيه لكل جاراتي، تحيه لجارتي وحبيبتي واختي خت زكي بن طوبه، نقول لك ربي يخلي لك وليداتك وتشوفيهم في اعلى المراتب. وصلني الامر بانك قلتي لواحد الجاره من جاراتي تعجبني اختي هبه، وملي نوض الصباح ندير الفيديوهات نتاعها وهي راهي تهدر ويعجبني صوتها وانا راني نخدم في شغالاتي. تحيه تاني لكل جاراتي، وتحيه حتى الناس الخفاء او جنود الخفاء اللي مساكين يتفرجوا لي ويخافوا انهم يديروا تعليق. ماشي مشكل، نقول لكم ربي يحفظكم. تحيه لواحد الانسانه تلاقيتك اختي في طريق الامير الدبدابه، جاتني سبحان الله عنقتني، قالت لي اختي هبه ده ما عرفتكش، قالت لي انا من المتابعين الاوفياء نتاوعك. نقول لك شكرا وربي يعطيك حتى يرضيك انتي والوالده نتاعك. عفوا البنات، انا ما لقيتني نهضر مع ميمتي، يعني لو كان لقيتيني يا اختي هكا ما كنتش نهضر مع ما كانت مريضه شويه وكان قلبي معلق معاها. لو كان اختي نعرضك هذيك دار طفلتي غير من تما، ولا ندخلوا ناكلوا اكريم حاجه، المهم نعرض اختي. نقول لك شكرا وفرحت بزاف كي عرفت بانه عندي تبارك الله ما شاء الله ناس كتار، خصوصا في مدينه بشار كل النواحي. شتي صراحة نفرح كي هكا تقول لي جارة، ولا نتلاقاو في عرس، ولا نتلاقاو في طبيب، ولا كاش بلاص تقول لي يا اختي عندك متابعين، احنا من متابعينك، ربي يتابعكم الخير. اي وحده حطت لي بصمه، حطت لي تعليق يفرحني، نقول لك ربي يفرحك دنيا واخره، ربي يعطيكم حتى يرضيكم. يجيكم شويه المونتاج ولا تجيكم الهضره نتاعي ماشي كيما موالف، الله غالب غبت عليكم بزاف، لهلا يغيبني لا عليكم ولا على وليداتي، ولهلا يغيب علينا حبيب. على العموم ان شاء الله يعجبكم الفيديو النهار اليوم، تكملوه كامل. اللي تبغي اختها هبه ماذا بينا اللي حط يدو ان شاء الله في الفيديو نتاعي كملوا للاخير باش ان شاء الله يدي الاجر كريم، عفوا يدي الاجر كبير عند ربي الكريم. وماذا بينا الا فات عليكم شي اعلان، اختكم هبه قسما بالله العلي العظيم وهذه نعمه ربي كاينون كيما البارح اختي غزلان وزوجها في الباديه 3 تاع الاعلانات دخلوا عندي تبارك الله في الفيديو نتاع اختي، واحد تقريبا قعد لي تقريبا دقيقتين ماشي مشكل، كملتهم ليها كاملين. لهذا باش ندو الاجر، حرام انسان يدخل لقناه خوه ولا اختو ويفتح الفيديو ولا يمر هكا بالصبع ولا يدير نقرات ويخرج، خير ما ندخلوش كاع. تحياتي ومع الف سلام.